كنت كنسجل، يسحب ليا كنسجل عجينه وانا كنعجن فيها، جيت كنقلب لقيت راسي ما سجلتش العجينة. المهم العجينة كان هذه ديال المسمن، كناخذ بحال دابا كيلو لاروب ديال الفينو spécial، كنزيد معاه ربعه ديال ال force، واحد المعلقة ديال الخميره صغيرة، وشوية ديال الملح، قياس ديال حسب الذوق صافي. وكنعجن الخليط ديالي مزيان وكنديرو في واحد البلاستيكه وكنخليه حتى كي مده ديال ساعة، ومن بعد كنطلقوا بهاد الطريقة هذه وكنغطيه هكا بهاد الورق غذائي film alimentaire. ودابا غادي نبدا نطلق فيه، ها هو دابا تطلق وغادي نبدا نطلق فيه. شوفوا العجينة ديالو كي ولات ساهله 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 في الطليق، دابا ساهله في الطليق، شفتوها؟ صافي كنبدا بيديا كنطلقها غير بيديا. كنطلقها بيديا مزيان حتى كتورق مزيان، وكندير شوية الزيت. انا ما تندير لا زبدة لا حتى شي حاجة، المسمن كيجي واعر. صافي كنشد العجينة ديالي وكنديرها على شكل مسمنه بهذا الشكل هذا. كنعاود ندير شوية ديال الزيت وكنهزها ثاني من هاد الجهة وكنديرها بحال وحده فوق وحده صافي، وكندير لها هكذا ونحطها على جنب، ونعاود كنديرها هذه الاخرى مسمنه الاخرى. تبارك الله عاطي الطوع من داك الشيء الرفيع. صافي حتى كنكملهم كاملين عاد غادي نبدا نطيب. فين ما ديتيها تمشي معاك. صافي كندهنها هكذا ونجيب هاد الطرف هذا لهنا، ونزيد شوية ديال الزويته ونعاود نزيد الاخر لهنايا. هاد العملية ملي كديروها عرفتوا كتسهل عليكم المأموريه، غير بين المسمنه والمسمنه. بحال دابا كل قرصة كدير وسط منها الزيت باش ما تلصقش مع بعضها، كديروا وحده فوق وحده بهذا الشكل هذا، شفتوه؟ وحده فوق وحده، هاي شفتوه؟ ها وحده فوق وحده، هاي شفتوه؟ وحده فوق وحده ما تتلصقش مع بعضياتها، هاي شتي. كتخليهم يرتاحوا مع راسهم وكتبداو على في التوريق، كيجي التوريق ساهل. صافي كنبقى حتى الاخر عاد كنبدا نطيب، كتجيني حتى الخدمة كتجيني ساهله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ليا شي commentaire يكون زوين، واللي ما مشتركاش معايا القناة تشترك معايا وبارطاجيوها مع الاهل والاصدقاء. قناة ام اشرف المتنوعة. وغنبقى هكذا حتى الاخير تنكمل هاد المقادير اللي عندي كاملين، عاد غادي نبدا نطيب وها نتوما معايا. صافي دابا انا غنبدا نطيب فيهم. هاد المقله العجيبة اللي يعني عملية كتعاون الصراحة واعرة. عاود ما ديري طيبي وحده بوحده، كطيبي واحد الكمية. وشوفوا المسمن راه كيتنفخ، يعني واخا ما كاينه لا زبدة لا حتى شي حاجة، تبارك الله راه كيتنفخ. شوفوا كيف كيتنفخ. يعني راه ماشي الزبدة هي اللي غادي تخلي المسمن يتنفخ، حتى الزويته كتخليه يتنفخ من داكشي. ها انتما شوفوا كيفاش كيتنفخ، شوفوا كطيب من داكشي الرفيع، غزاله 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 الصراحة. البنات كاملين كنصحكم بها، هي واخا شوية دايرة الثمن ولكن تدبر راسها، لازم يشريها ويتهنى احسن من المقله، احسن من المقله 100%. ها المقله الا كانت كاع كبيرة وكانوا مسمنات صغار غتهز لك جوج ولا ثلاثة. هادي 6 ديال المسمنات ما تجي فين تسالي حتى كتسالي سميتو. تبارك الله دغيا كتسربيك زعما في اسرع ما يكون، كتسربيك هاد المقيله الحويدقه، هادي هي اللي خصها يسميوها الحويدقه، هي هادي. ايوا المسمنات ديالي ها هما يا وجدوا، ما بقى ليا والو، صافي كملتهم. ها نتوما المسمن كله مورق تبارك الله، شفتوا كله مورق، ما نقولش لكم عليه كيف جا، كله مورق بلا زبدة بلا يديك بلا يخليك، غير زويته فقط. يعني مسكين راه ما يحتاجش يشري الزبدة ولا غير الزويته وصافي. ها نتوما شوفوا التوريقه كيف دايرة، شفتوا التوريقه؟ ايوا هادشي اللي كاين. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما مشتركش معايا في القناة يشترك معايا في القناة ويدير لي شي commentaire محفز و like. وشكرا، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.